السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مجددا في قناه اطباب فاطمه شهيوات ياسمين. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيك اسفنجي رائع بالحامض معسل، كيجي زوين في المنظر وكذلك في المذاق. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو فيه: 3 ديال البيضات، كاس لاروب ديال سكر سنيده، كذلك كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال الماء، قبيصه ديال الملحه، 2 ساشيات ديال الفاني من وزن 8 غرام، حامض معسل. بالنسبه للحامض البنات، هذا اللي تنخدم به العسل، كنهزو كنخبيه كنخدم به هذا الكيك، ما تنرميش. وعندي بودره الفاني، وعندي الدقيق على حساب الخليط. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، غادي ندير البيض هو الاول، غنزيد عليه كاس لاروب ديال السنيده. تقدروا هنا تستعملوا الباطوغ الكهربائي، انا هنا استعملت غير الفوي اليدوي. بعد ما دابت ليا السنيده كيف ما كتشوفوا، غادي نضيف الزيت، وغادي نضيف الماء، غادي نضيف الملحه، قبيصه ديال الملحه، وغادي نضيف بودره الفاني. تقدروا تستعملوا ساشيه، انا هنا درت نصف ملعقه ديال بودره الفاني. غادي نخلط الكل وغادي نضيف الحامض، هنا قطعته طريفات صغار، غادي نضيفو حتى هو. بالنسبه للدقيق، غادي نبقى نضيف شويه بشويه حتى نحصل على خليط ما يكونش قاصح، ميم طون ما يكونش يعني مرخوف بزاف. غادي نخلط بالفوي كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نبقى نضيف الدقيق شويه بشويه. تنتمنى انكم تجربوا هاد الكيكه البنات، كتجي غزاله بزاف، ودوك طريفات الحامض كيجيو زوينين فيها، كيعطيو واحد المذاق زوين. هنا غادي نضيف خماره، عندي زوج ديال الساشيات من وزن 8 غرام، يعني عندي 16 غرام ديال الخميرات الحلويات. غادي نخلط حتى تنسجم مع الخليط. كيف ما كتشوفوا معايا الخليط هنا كيف داير، يعني ما قاصحش، كيبقى مرخوف كيف ما كتشوفوا معايا. في هذه الاثناء انا شعلت على الفران يسخن درجه الحراره متوسطه. هنا خديت المول، رشيته دهنته بشويه ديال الزبده ورشيته بالدقيق، وغادي نوضع فيه الخليط ديال الكيك ديالنا كيف ما تشوفوا معايا. بالنسبه للفران كيف ما قلت لكم درجه الحراره 170 درجه، والطياب ديال الكيك باين. غادي نخليه حتى طيب الكيك، ومن بعد غادي نشعل عليها باش تحمر لينا من الفوق. انا استعملت هذا المول، يعني تقدروا ديروا اي مول عندكم، يعني ما يكونش الحجم ديالو كبير، ما يكونش صغيور، يكون حجم متوسط. ونتلاقاو بعد ما طيب الكيك ديالنا باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي الشكل ديالها رائع، وكتجي اسفنجيه، ما كتجيش يعني قاصحه، كتجي رطبه، كتجي هشيشه وكتجي زوينه، وديك الرائحه ديال الحامض كتجي فيها غزاله حتى في المذاق، تجي زوينه. تنتمنى انكم تجربوها، غادي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ما تنساوناش من اللايك والاشتراك في القناه وتعليقاتكم زوينه.
والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله.